تشيل تشيل يا ابويا ولم بيه وتخليني وحيد بهالنصية يا ابويا. سلام الله على زينب. الله فقدت والدتها، الله والدها امير المؤمنين هذه الليالي. شو تقول مولاتك؟ حملوا وشالوا يتم بناته وعاد في العيال يا ابويا. تتال فرق الابويا ناس يا ناس تتال فرق الابويا ليس يا ناس يا ناس. فرق الأبو من يحمله خله وسط القلب خله يا أبو. ويا عقله يبتسمين بنعاتك يا عقله. والله الأبو ما يتعوض يا ناس. الله والله يبكين بناتك يا عقله بويا يبكين عليك ورايداتك حنين الابويا الحلو ذاتك. اي والله مفارقاتك يبكين بناتي بفارقاتك والله يا والدي يا رفعتي الراس يا والدي يا رفعتي الراس. قوضي وياك الفخر والبايس بويا ايس ما رد فراقي الابو والدلال. ما اريد الابو خيمه ورديت في علي الابو خيمه وردت في علي يا ابويا يا ابوي يا الفارس عباتك وانا العزيز من بناتك. حنين يا محلى صفايتك بويا والله يا محلى صفاتك. دمعي صوب مثل السحاب على الحنين نصيح يا آبا. دمعي يصب مثلي السحابة وعلى الحنين نصيح يا اي والله يا ابا ابويا الكلك مهابه ابويا تلطم اولادك وصيح يا ابا
متشايل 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 يا الشليل متشايل اللي قاعد لو وياك بالبيت من صف اللي هوينا وين ولد دايم عاجري جري اذكر قعدت وياك كل يوم والعشرة وياك ما ترجع لياليها المخاوة ابوه الله كلكم امبهات انتم كبار شيبة القاعدين المخاوة ابوه يحس بي في الطب محمد اللي صاحب ابوه الاب يصير اعز من الصاحب ماكو مثل الابو منفتح حنين كل شيء بويا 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 اليف يا حبيب ذاك الوقت ما دام الف يا حبيب ذاك الوقت ما دام محظوظة تظل الشال واليها وانا عشاك طلعت اصرخ بيا حالي بيا حال وروحي فرقتك والهم قاضيها ابويا اولادك يا اولادك بالعظم من شلت يا حيد ليش تروح بناتك تخليها ليش تروح وعيالك يا عيالك تخليها ويا علي يا زين ايام المحل سابع مولاي والليله ليله جمعه الله اكبر انت الفاقد لك عزيز على قلبك الذكر المغرب يا ويلي ويلي مولاي احنا كبار الزب هذا عمرنا اذا تاخر ابونا ما اجل البيت المغرب نقول يما وين ابونا اليوم متاخر اذا ماكو ابونا بويا نذكر كم من يحل الغروب والكثر الونين راح الذوب يا بويا على الطيبين داوم تحل القلوب جفانا وسافروا بعيد الدروب عزيزين وعلي نكلف بعدهم تكروا يا انا ضليت بصورهم بويا يلجمونا القلب كل ما ذكرهم بعد هيهات ما يلتم شملهم ويلي بعد هيهات ما يلتم شملهم بويا يا هيل عليكم مالوا الدمع يا هيل بجفاكم قيمتنا وحلنا روحنا اي والله بجفاكم قمتنا وحلنا يا هيل والله طبعا الوجه مثلي يا ابوي ويا بعد هيهات بعد هيهات ما يلتيم شملهم
البيت ظليت بصور حمالي البيت يحل دمع الحزن له بيها صديت وعلى ايامنا الفاتت اشتاقيت يا ابويا يا ابويا وعلي ليامنا الفاتت اشتاقيت وبعشري بويا نريد نقعد سوا ومتمليت آي يما وكلش بعيد يا درب المقبرة كلش بعيد يا ابويا بعيد يا ابويا يا ابويا وعلم نقول ابويا الا اشمل ضلوع يا ابويا تدخل الدار الغرفة ابوك تقعد فيها تقول له شن بثياب ابوي وقلبه ملشوم اشم بعبرات ابوي تباغ ابوي وقلبه ملشوم يا ابوي يا ابوي اخفاش يا ريحته اللي ظليت بالهدوم ويا ما يدري بغياب الحيل مهدوم يا ابويا ويا ظهري وظهر من الفراق عليه حتى احايا صوب ابويا الفارقيته شد ضعن الرحيل وعافوا عافيته حلو وقت المساء وتذكريته وفز جرح الموادع والدمع صب يا ابويا اوه يا ابويا يا ابويا وعلى قلبي نتشمن عليك ايام معدوده ونشوف الناس ان شاء الله بحق محمد وآل محمد ما يشوفون شر كل القاعدين كل امه محمد نشوف الناس لابسه الثوب الابيض وواحد يعايد الثاني لكن انت بهاي قعدتك اريد اكون تخلي ببالك البيت المنكوب اللي بيه مصيبه الفاقد الاب الفاقد العزيز شلون العيد بيه شلون العيد بهذا البيت بويا شلون افرح وكيف من يجي العيد شلون افرح وكيف من يجي العيد ولاقي العيد مثل الناس فرحان يا ابويا ويا شلون اقطع ونيني واقطع اللوح والذب بالثوب الاسود والبس الوان اعذرونا طولنا بعد قلب هذا البيت يسلك الدعم انا مفارق ابوي يعني الروح وعز مخلوق عنده اجمل انسان بويا الشلع قلبي يا ابويا يقولون العديل ينسى يموت بساعة يا بلابل يقول الفاق غلطان وقلبه سالف بيك اليوم وقبل وياك سالف كان ما كان يا ابويا
المجبرين هذا الشايلين وياكم منين على قلب الجبني يا طيبين يا طيبين قالها الحسن يا زينب زيدنوني نبونا الجتل والراس نصين نبونا الجتل والراس نصين بالامس كانوا هنا واليوم قد رحلوا وخلفوا في سويد القلب نيانا إلهنا بمحمد وآل محمد من اجتمعنا لأجله هذه الليلة ليلة الجمعة المباركة يا الله احشرهم محشر الصالحين وسع قبره واجعله روضة من رياض الجنة يا الله. اللهم رب اغفر له واغفر للجالسين واغفر لنا يا الله. اللهم ربي بمحمد وآل محمد لا تخرجنا من هذه الدنيا إلا وأنت راضي عنا يا الله. ارزق أهلي وذويهم ومحبي الصبر والسلوان يا الله. اللهم ربي عجل وليك الفرج يا الله. اجعلنا من أنصار مولانا صاحب العصر والزمان نهدي ثواب دعاء الفرج لمن اجتمعنا لأجله يا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنوا أرضك طوعا وتمتعوا فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله. اللهم ربي شافي وعافي كل مريض يا الله. ادفع هذا الوباء والبلاء على الأمة بمحمد وآل محمد. بمريض كربلاء شاف المرضى يا الله. إلى شرف النبي وآلنا طهر موت الجالسين خدام الحسين أمواتكم جميعا من اجتمعنا لأجله إلى الجميع إلى روح سيدي ومولاي أبي عبد الله لجميعهم رحم الله من يقرأ ثواب الفاتحة مسبوقة بذكر محمد وآله.